شيء في الشمس. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله نهاركم زين. اليوم نهار حد، نهير شميسة. خرجت مشيت لسوق فرنسا، باش نلوج poussette، يجيبوا poussette ات من الخارج. قلت نمشي نشوف poussette ونبيع اللي عندي، على خاطرها معناتها poussette double متاع توامة وكل. اني عندي ولاد، زوز ولاد توامة وكبروا هما توا ما شاء الله يقراو في المدرسة. ها هي فيهم بنتي وكل، معناتها خذيتها هاكا توا نستعملها وكل، حتى ساعة نشري poussette أخرى وتكون pratique وخير وكل. صغرونا هكا راني نعمل في دورة وكل لين نلقى poussette باهية. قلت عادة كل نصبة نقف فيها هكا نشوف شنو فيها. لما حالة ما فماش برشا بياعة، تحس اغزر l'espace ما بين النصبة والنصبة، هيك فما espace وكل، يعني فارغ السوق، مازالوا ما جاوش جماعة فرنسا، يمكن الجمعة الجاية. هكاها وحسلو وين نلقى ال poussette ات والا المشاية ناقف نشوف. هذوما المشايات لما حلا محلاهم وتحسهم جدد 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 وكرزان، معناتها ما يتيحش فيهم ال bébé، معناتها باللي باش يتحرك باللي باش يبدا يجري وكل ما يتقلبش. يلزم مشي رزين باش ما يتقلبش بيه ال bébé. كهو هاني قاعدة نشوف، الكلهم محليهم ما شاء الله، أسويمهم ما بين 80 و ما بين 80 و120 كلهم. هذيا مثلا ال rose 120، هذيا ال gris 120، وهي هاوكا تنقص لك شوية، فما اللي ما يحبوش ينقصوا، والباقي زادا كيف كيف فيهم 120 وفيهم 90 وكل. اما راهم جدد وراهم كلي معناتها رزان وحاجة فرنسا معناتها. هذه ال poussette زادا قالت لي راهي ب150. نحب على واحدة خفيفة معناتها يعني كي من هكا، هذيك ب150. و اما نحسها مش جديدة جديدة، معناتها كي نظيفة هي شو معناتها او كي ظاهرة. اما اني معناتها عيني الحقيقة ماذا بيا هكا حاجة مخير معناتها. هذوما زاد قتلي ب150 ونخليهم لك، نخلي لك على 130. وباقي مازلت ندور ومازلت نشوف. فما jouet ما شاء الله، فما نتاع sport هذيا، فما توا مشينا ال poussette ات اخرين هما لقيتهم، لكن هذيا باهية محلاها عجبتني هذيا بالحق، جديدة جديدة ونظيفة على الاخر، لكن ما غير معناتها غطاء وكل شيء من الفوق الحقيقة لا. وهذه زادة محلاها في ال rose نتاع بنوتة، لكن ديما نلقى معناتها فيها حاجة. هذه مكسرة من الفوق معناتها لقيت فيها التكسيرة وكل هيك علاش. اما à part ça محليها ونظيفة وجديدة معناتها جديدة ظاهرة. كهو دخلت البوتيك زادة اخر، لقيت فيه كل شيء ما شاء الله، معناتها مليان بال électroménager. فما هذيا معناتها التميق هذايا محليه متاع عرس وكل، لكن كبير لقيته 41. مزيان هو محليه ما كبير، معناتها ساقي صغيرة يعني مش 41 وكل. عنده jouet زادة ما شاء الله. فما أغزر معناتها الرحايات، أنواع وأشكال. والكلهم ماركة معناتها، والكلهم مولينكس، وكلهم الحقيقة بالحق البوتيك هذا فيه كل شيء، كل شيء، كل شيء، كل شيء. اللي تتصوروا أنتِ، إذا كان أنتِ حاجتك بحاجة تدخل لهنا تلقاها، معناتها من غير ما تزيد تدور وتدور لبرا. كل شيء ياك باش تشوفوا معناتها الماكينات، ما شاء الله كل شيء، والماركات الكل زايدة. الحقيقة والله اللي عنده فلوس بالحق يمشي لسوق فرنسا، ما يمشيش للبلايص أخرين، ويشري حاجة منها أو في باكواتهم، معناتها راهو جدد، مش معناتها مستعملة ولا حاجة. هكاها، وقلت خليني نصور لكم و معناتها شنو فما معناتها في سوق فرنسا وكل، ومنها نلقى شي حاجة هكاك تعجبني وكل نشريها. هذه friteuse. هذيك عجينة، هذيك حسيلو. ما شاء الله والله العظيم بالحق حاجات يفتقوا، ماذا بيك تشتري كل شيء، كوجينتك الكل تعاودها من الاول وجديد. خرجت لبرا كي نقول لك السريبس محليهم، محليهم التيفال محليهم، محليهم كل معناتها السميك، اولا سميكه معناتها خشينه وكل، وزيد les couleurs محليهم بالحق، محليهم محليهم. فما البرونز هذايا، فما ال gris، ال bronze مزيان كنت راه معناتها تبدا منك ليه وكل محليه، وال gris هكا اللي بجنبه، فما ال noir هيك اللي مقابله. وراني زاده service في ال rose مزيان على الاخر. قال لي ب300، كامل معناتها service كامل وكل شيء، service كامل ب300 دينار. بالحق ماهوش غالي بالكل بالكل بالكل. اكيد تشوف ال qualité بالحق والله له غالي حتى طرف خير حتى من ال inox هذاك. bon اني نحب ال inox على خاطر اني الاكثريه معناتها معوني inox، اما بالحق هذوكم يغريو على الاخر خاطرهم بالحق مزيانين ومحليهم وكل. كاها وتعدينا هكا نشوفوا حاجات اخرين، نصور لكم هكا باش تشوفوا شنو فما، شنو فما معناتها، للشعر هذوكم، البابيليز وكل. فما هذيك متاع الفاحات، كيسين متاع قهوة، الكرافة وكيسينها هكاك. bon هو السوق هذا تحسه فارغ معناتها ما فيهش برشا، سلعة وكل. سبادريات زادة هذوما الكل، لونيتات تاع فرنسا زادة. هذايا برجو كيس اللي معناتها تبدا ساحلية تعرفها شنو معناتها برجو كيس، برج انيس وحنا نقولوا هكاكا برجو كيس. الماعون زادة، الماعون على شنو ترضى معناتها، أو كو الكل وكله جديد، راهو والله الشطر كل جديد، تحس قوش عليه ما مسوهمش بالكل بالكل. هكيا غسالة صغيرة. لبساك الموجودين، كل خير كل خير. زيد هاكا كل ما نمشي ونلقى راه هكا البوساتات وكل والمشايات، نمشي لك البياع هكايا. هذا زاد عنده حاجات مزيانين، لكن اني قلت خلي نجي نمشي مرة أخرى معناتها نرجع أحد آخر. هذه تبيع شامبوانات وابري وكل شيء، كل ما هو معناتها متاع شعر وكل. عندها زيد الرحايات، عندها الماكينة متاع l'appareil متاع السير، عندها المشايات والبساكل وال لحظة، عندها المكياج، عندها l'écran solaire، عندها كل شيء. محليهم محليهم محليهم. اما الحقيقة ما هبطش باش نشري الحاجات هذوما. كونتوريت هذوما ب6000. عندها زاده مناقل مزيانين مزيانين برشا برشا، محليهم. contour هذاك هزيت contour مزيان برشا، اما اني ما نعملوش contour معناتها ما نستعملوش contour، نستعملو هيك معناتها rouge à lèvres وكل. هو كل كبير مش كل جويد وكل، محلاه مزيان وكل. ما قعدت ب6000. هذوما اغزر محلاهم، plaqué or قوش عليهم ذهب. شو المنقيله هذه محلاها تهبل، كنت راه في اليد كيف اني وكل، مزيانه برشا. قالت لي ب30 دينار، والله لهي غالية ب30. هزها للبوتيك هذيك وشوفها بقديش، تحت 250 دينار ما تهزهاش. والله هاني نشوف فيهم وندور ونسأل، بتحت 250 ما تاخوهاش. قالت لي ب30 دينار، مزيانه مزيانه برشا. تعديت على les cocottes. الحقيقة نحب كوكوت صغيرة، اني عائلتي صغيرة وعندي كوكوت 8 لترات برشا، 8 معناتها كي نغسلها بركة كي نغسلها فهمت تعبني بالكدا بالكدا، ورزينه كل رزينه رزينه. وهذوما كل ساب فهمت ماركة معناتها ومحليهم وصغرونات، معناتها تحس متاع شيك، معناتها متاع 4 مع 4 من الناس هكا هاو. قال لي ب130 دينار. يعني عجبتني على الاخر. ما شريتهاش الحقيقة، على خاطر اني هبطت باش نشري حاجة اخرى مش كوكوت وكل. اما ان شاء الله معناتها قال لي نهار لحد الجاي تلقاني في نفس السوق، معناتها في نفس البلاصة وكل. لقيت واحدة اخرى شيكو، poussette اخرى محلاها زاده كيف كيف، قالت لي ب150 دينار. اما اني ماذا بيا ما تكونش معناتها زرقاء وكل، خاطر اني عندي بنوته هيك نحب couleur هيك كلير. هذوما المراوح هذوما قال لي 60 دينار، جدد مش مستعملين ب60 دينار، محلاها زاده. مشيت للشامبوان باش ناخذ شامبوان لبنتي ميكسا، باش ناخذ شامبوان لبنتي. هيا ميكسا bébé محلاها زاده فاوحه على الاخر، هذيك noix de coco. خذيت واحدة للبنوته قالت لي ب13 دينار، وروحت ما عادش وقت، نص النهار فات، وليت طول روحت طول باش نطيب المرقه معناتها. اليوم فطوري مرمز، قلت نحطه في الكوكوت هذيك 8 لترات وكل. حطيتها باش في ساعة تطيب، حطيت اللحم وفوحته معاه البصل، وحطيت الحمص، وباش نخليها تغلي ساعة شوية. حطيت الفلفل الأكحل والفلفل الأحمر ومرقتها، مش برشا تمرقها خاطر اني من بعد باش نزيد البصل. 3 هكاكا 4 ريوس بصل، خاطر هي مرمز هو حمص وبصل. هو يسيب الماء نتاعو باش ما تبداش برشا بالماء معناتها. هاوكا زدت معناتها خليتها غليت راهو شوية، وحزدت البصل هذاكا. توا باش نزيد نسكر عليها وخليها تزيد تغلي شوية. اني normalement المرمز ما نحطلوش البطاطا، خاطر المرمز ما يجيش بالبطاطا. اما راجلي المرقه ولا عنده هو المرمز هي مرقه معناتها، ماذا بيه ديما يحبها بالبطاطا، يقول لك نعدي بها ولا كيفاش. حسيلو زدتو هكا، حطيت هيك الكعيبه البطاطا قصيتها على 4 وحطيتها هكاها، خليتك المريقة تغلي على روحها. واني شريت زادة شوية ثوم لقيتهم ب6000 لما حالة شايح اكلي معناتها معناتها ما يوزنش فهمت، شايح وكل احمر وكل. هذيك الميكسا شامبوان تاع ال bébé. وخذيت chocolat en poudre معناتها باش نطيب بها الصبيح قهوة ولادي يحبوا بالشوكولاتة. هذيك زاده خذيتها ب12 دينار الشوكولاته. توا طاب فطوري، هذه المرقه، هذه المرمز، المرمز طاب وحضر ومعها صحين دلاع بارد هكاكا من الفرجيدير. نودكم وما نشهيكم، وان شاء الله ليلتكم زينة وتصبح على خير.